عازف بيانو بيقرر يعيش باقي حياته أعمى علشان يبقى عازف مشهور وفي نفس الوقت يخلي البنات كتير تاخد راحتها معاه. انتوا بتسمعوا محمد شمس وده فيلم من الآخر، وما تنسوش اللايك والسبسكرايب المتين. أكاش عازف بيانو شاطر جدا بس أعمى وعايش في شقة للإيجار، وبنكتشف إن في عيل بياخد منه فلوس بالعافية كل يوم وبيروح شغله في تعليم العزف بعدها. ونروح لممثل كبير مشهور اسمه برمود اللي متجوز سيمي اللي أصغر منه في السن بشوية حلوين، بس بيبان إن هما بيحبوا بعض جدا. نرجع تاني لأكاش اللي فيه واحدة بتخبطه بالسكوتر بتاعها وبتاخده بعدها علشان تعتذر له وتغديه، وبتتعرف عليه اكتر وبتعرف انه عازف بيانو، وبيعرف كمان ان اسمها صوفي، فبتاخده على طول لابوها اللي عنده مطعم مشهور وبيدور على عازف بيانو شاطر يحضر معاه كل يوم. وكمان حظها انها لقيتهوله وبتوصله تاني يوم للبيت، وبنعرف ان أكاش بيحط عدسات لاصقة وانه مش اعمى حقيقي بس بيمثل علشان الناس مش طبيعي انها تشوف عازف شاطر وبيكون كفيف كمان، وده هيساعده في مسيرته الفنية علشان يتشهر اكتر. وبتعدي الايام والناس في المطعم بتحب عزف أكاش جدا، واللي منهم بيكون الممثل المشهور برمود. وكمان أكاش وصوفي بيقعوا في حب بعض وبيدخلوا في علاقة، وبيروح أكاش لبرمود اللي كان متفق معاه يعملوا مفاجأة لسيمي مراته، لكنها بتتخض جدا اول ما بتشوفه واقف على باب شقتها، وبتدخله لما بتعرف ان هو اعمى. وبيكتشف أكاش ان في جثة بس بيعمل نفسه مش شايف حاجة، ولما بيروح الحمام بيعرف ان جوزها هو اللي اتقتل، وبيتصدم اكتر لما بيلاقي عشاءها في الحمام. وبيكمل أكاش عادي جدا لغاية ما بينزل وبيروح بعدها علشان يبلغ عليهم، لكن بيتصدم اكتر لما بيلاقي عشيقها هو الضابط، فبيقول لهم انه جاي يبلغ عن قطته اللي اختفت، لكن الضابط بيشك فيه اكتر. وبعدها بيتأكد ان هو اعمى فعلا. وبعد اعلام برمود بتطلب بنته ان أكاش يعلمها العزف زي ما كان ابوها عايز، لكن اول ما بيوصل تاني يوم لبيتهم بيشوف سيمي وهي بترمي جارتهم من البلكونه لانها عرفت عنهم كل حاجه. وبيحقق الضابط بعدها وبيقول ان هي رمت نفسها عادي من البلكونه. وبتروح سيمي لبيته علشان تتاكد انه اعمى فعلا، لكنها بتعرف انه بيشوف بس بيكون اتخدر خلاص. وبيوصل وقتها صوفي اللي بتشوفه في وضع مش تمام مع سيمي علشان ما تشكش فيها هي كمان، وبيكون هو متخدر ونايم على السرير. لكن بعدها بنعرف ان سيمي عمت أكاش في الحقيقة وهو نايم. ولما الضابط بيعرف بقصة أكاش بيروح علشان يخلص عليه بايده، لكنه بيهرب منه وبيخطفوه عصابة لسرقة الاعضاء. وبيعرف أكاش بخطتهم فبيتفق معاهم على خطف سيمي بس بشرط ياخد قرنية عينيها، وبعد كده هم ينفضوها براحتهم علشان يرجع يشوف هو تاني. وبينفذوا الخطة فعلا، لكن العصابة بتخدع أكاش وبتبتز الضابط علشان ياخدوا منه فلوس اكتر، لكنه بيطلع كمين وبيخلص عليهم والظابط بايده. وبيوصل الدكتور لأكاش وبياخدوا هو وسيمي علشان ينفذوا هما باقي الخطة. لكننا بنروح بعد سنتين وبنلاقي أكاش على بيانو في اوروبا بيعزف في مطعم كبير، وصوفي بتقابله هناك وبتسأله عن اللي حصل من ساعة ما سابته، وبيعرفها ان الدكتور لما نزل من العربية علشان يخدر سيمي بتكون هي قتلته. وبتحاول تدوس أكاش بالعربية لكن بيحصل حادثة وهي كمان بتموت. لكن بعدها بنكتشف ان أكاش لسه بيشوف، وان اتفاقه مع الدكتور كان اكتمل وخد قرنية عين سيمي وبيشوف بيها لغاية دلوقتي. ولحد هنا يكون خلص فيلمنا، وتنسوش بقى لايك شير سبسكرايب فيلم الاخر عشان يوصلكم كل جديد.